صباح النور، صباح الخير يا اغلى متتبعين عندي في القناه. كيف صبحتوا؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال وصحة جيده. نهار جديد وصباح جديد وشتي ويا البنات. هذه كانت 8 قل ثلث، كنت ماشية بشاده صافي الحبايب ديالي. نوصل عند الدار الصديقة ديالها، كديهم امها دائما، ومر عليا ومر عليها، وكنقولها شكرا شكرا من هذا الفيديو، كنقولها الله يكبر بك ويخلي لك وليداتك ويحفظهم. كنوريكم هاد الاجواء د الشتي والحباب ديالي، وانا ما نرجع للدار ان شاء الله بحول الله. وما تكملوا معايا الفيديو من الاول حتى للاخر، ما نمشي نعدل ديك التحاليل ديال البنات. صافي هنايا البنات قبضات التاكسي وهبطات. شوف كيف صبحت منفوخه يا البنات، اللي تشوفني هيدايا على المباشر عيني كيدمعوا بوحديتهم، يقول لك المهم ما عرفتش والله العظيم كنصبح منفوخه. كنقول لكم هادشي بين شفايفي السفل والو يا البنات والله العظيم. شوفوا كيف كنصبح منفوخه، كنقول لكم ايوا الحمد لله ولله الحمد اللي عطانا ربي مرحبا به. وكنشكركم على الدعوات ديالكم، كنقول لكم الله يكبر بكم يا اغلى متتبعين عندي في القناة. كنعدل لكم المونتاج دابا عاد ماشي نجيب التحاليل، رديت الطويجن رديت كلشي والله العظيم. اللي قال اخر كنعطف في اللحم الحي. ايوا الحمد لله، الله يخلينا فوق راس وليداتنا ويعطينا ربي صحة جديدة يا رب العالمين. وصافي وهنايا كنوريكم مختبرات فاسي الفهري. هنايا واحد انا قلت لكم فحال بنتي هذيك اميمة كتعدل معايا الثمن، كتنقص لي الله يكبر بها ويخليها للوالدين ديالها هي وخوتها ويفرحها بهم. وتحياتي من هنا حمامه، كنقول لك توحشتك وكنقول لك الله يكبر بك. صافي هنايا عدلت التحاليل وانا كنوري لكم هنايا شحال كانوا شحال خلاتهم لي. وصافي قالت لي حتى من 4:30 ورجع من موراهم. ايوا صافي 4 هنايا واحد الفنان اميمة العائلة الجاره ديالي والصديقه ديالي ما بقاوش ساكنين قدامنا في الحومه والله العظيم يا البنات. ونعمه الناس والله. اول يوتيوب بديتو عندها في الدار يا البنات والله العظيم، في الكوزينة ديالها عند في ام شاده. ايوا سبحان الله كتبقى غير الكلمة الطيبة كتجبد. كانوا كثر من هيدا طيحت لي البنات، خلات لي بهذا الثمن هذا حتى مع ديك 4:30 ان شاء الله عاد نجي من وراهم. ايوا والحمد لله والشكر لله على كل حال. الله يدوينا بدوه. قالت لي فاطمة انتينا كتجمع كلشي ودا كل مرة واحدة. وهنايا البنات عدلت التحاليل، كنت خارجه صافي كنصور معكم هاد اللقطات هادو. هذه هي تكملت بالاصلاح وباقي ما كملوهاش. هذه قبلت ابينيده، كانت الساحة عادية ورجعوا فيها هنايا فحال الرياض، فحال ما شاء الله تطوان ما شاء الله غزاله. هي كي قد ما كيزيدوا فيها قد ما هي كتبان غزاله ونقيه والحمد لله عليها نعمه. الدولة ديالنا في اي الدولة ديالنا ديال الدولة. المهم اختكم ما حتى نقول لكم. هنايا دخلت من السوق البنات، انا قلت لكم خصني الربيع، خصني القزبر ومعدنوس وكرافس الحريره، حتى غادي نشارك معكم ان شاء الله يا ربي. نصبح غير شي حاجة تزول لي هاد السخفه مفشوله يا البنات، وحدين حادي في الماء كانت شد صافي. ما خصنيش نطيح المرض، اي مرض واحد ما يطيحلوشي حتى كيغلبنا الشديد القوي عاد كنطيحو. صافي هنايا نتعاونوا مع هاد الناس مساكن تا هما كيبيعوا على راسهم. والله يسهل على كل واحد اللي في شي مهنة، الله يسهل عليه ويسهل علينا وعليكم وعلى جميع الامة محمد كاملة. شوفوا البنات ما كرهتش نطلع البربه ونطلع اللي شفتو قبلت عيني واخا عربية عمجه، ولكن السفل والو، الجهد والو والله العظيم. ومع بوحديتي ما قدرتش. لا اله الا الله محمد رسول الله. صافي ديت من هنايا عير الربيع. الصلاة على النبي خيرات الله بالفروطه باي حاجة شفتوها. عي خرج يماهم وخرج والله العظيم بالحوت. انا طلعت، انا قلت لكم شطون ب 30 درهم، جبت نص كيلو. واحد شرا لا قطعتها مدورة كتجي فنه مقلية كتحمقني انا الترميله، كنقليها في السميده رقيقه كيجي رائع. عاود خليتها نهار اخر، او كل نهار ورزقو، كل نهار ونهار يا البنات والله العظيم. انا من نوع ولادي ماشي وكالين، اللي عندنا ديك الطويجن كناكلوه يشيط الخير منه والحمد لله. ولكن بطيوطه البارح ما شاء الله جات نيشان. صافي هنايا ديت نص كيلو وشهاني ديك الشرا لهيداك معوض وطري. قلت له عدل لي ديك الوحيحده، شوف هذيك بيبره جاتني ب 15 دراهم. ديك الوحيحده جاتني ب 15 دراهم. وخيرات الله كاملة هنايا اللي فتحتوا عليه ذقمكم. الله يعطينا غير الصحة والعافية والرزيق حلالا طيبا. دائما كنطلبوا الحلال على رسول الله، وهذا الشيء اللي كاين. وشكرا شكرا على متتبعين اللي كيدخلوا ويقولوا لي اي حاجة على الفيديو كاملين بكم. الله يسهل امركم ويفتح عليكم في الوجه ديالكم. وهي البنات غير سمحوا لي، رجعت المونتاج، وقفت ورجعت صافي. هنايا عدل لي هاد الحوته، والله ما قادرة نعدل معكم المونتاج، غير هذه خدمة ضروري خصني ننزل، ضروري الانسان ينزل معكم اللي كتب الله. صافي عدلت لكم واحد الدورة خفيفة هيدايا في السوق. هنايا صخيره اللي طلعت، الحمد لله والشكر لله اللي قدرت نهزها وقدرت نقبض التاكسي يا البنات، والله العظيم. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. وتا مطيشه ما قدرتش نطلعها من الخضارين، هنايا كنقولوا المطعد الخضارين، هذه باب تسوت الطرانكات ما قدرتش نهزها. لابوكا قد البلوط، الصلاة على النبي، 20 درهم، 20 درهم البنات. ولكن انا كتعجبني ديك المحببة، عرفتوها؟ عندي هنايا واحد جوج، دابا نطحن العواوي شي وحده صافي. هنايا هاد الحوت هذا القطيوطات 15 درهم وقيله، 15. كان خاصني نطلع عاوتاني نص كيلو هيدا. كاين صابه البنات، انا كيجيني بمطيشه كيجي فن عيب الهرزه، ومطيشه كيجي غزال. كاين اللي كيقول له جداد، الجداد حنا كنقولوا له القطيوطات، كل واحد وشنو كيقول له. اي والله يا البنات كيجي فحال شكل الراية، هو اللحيمه ديالو فحال الراية صافي. هنايا خرجت من خرجه باب التوت، مشيت نقبض التاكسي. التاكسي خصك تبقى نهار تسناه هبط نلقاه صافي. هنايا هاد بيخامات دخلت البنات، عدلت لكم واحد الجولة خفيفة هيدا. عدلوا ال solde، كل حاجة ب 150 درهم، 12000 فرانك. ديك الكسيوه هذيك قال لي 13، هذه سخيخنا 13 البنات. عدلت لكم غير جولة خفيفة. هادو د المبره عاود 13، فهمتوا؟ كاين فين تخسروا الصراحة الله، كاين هادو د المبره، هادو تا هما عاملين لهم 12 البنات. عدلت لكم واحد الجولة خفيفة خفان زربان وصافي. ما يجي الفيديو هيدا مخلط، فيه السوق فيه الحويجات، عنده الحاجة مزيونه، عنده تركيا، عنده دبره اسبانيا، بيجامات 170 درهم، 120 درهم، كل واحد كل بيت وكره، كل كما كنقولوا هنايا صافي. هنايا طالعه يا البنات. وريتكم الصخيره عندي قدامي هنايا، وفي التاكسي في القاع كنزل ديك الحوت. وهنايا رجعت معكم يا الحبايب ديالي البنات، هنايا رجعت معكم. اش عندها هاد ال support ما بقاتش هذاك، ارتحت نوقف. قلت لكم البنات ارتحت هنايا واحد الطبخ شهادة غسلت القشيعات يا البنات، بقات لي ماما الطنجره ما عرفت لاش، ما عرفتش شنو ما نعدل لها. وهي ديك البطيطه يا البنات جات ما شهيتكم فيها كتحمق، والله العظيم لا جات كتحمق. شوف شوف هيدا كيحمقني، جات لاصقه في دامه، شفتو؟ قالت لي ماما ما فهمتش خصلة، وهي اما ما بغاتش صافي. صافي غسلت هنايا قشيعه تا هما بغرتكم صافي. ما نحيد الصلاة على النبي. واحد الاخت جبرتها في الكومونتيرات كتبت لي اليوم هاد الصباح جاوبتها مسكينه، قالت لي اختي فاطمة حاول تشوف شي فخم طهار. انا الوقفة ديالي خصني نوقف هيدا البنات، هذه الوقفة ديالي، ولكن الوقفة اللي كنجبر فيها الراحة ديالي هيدا كنعيا، الوقفة اللي كنجبر فيها الراحة ديالي هي هيدا، فهمتوا؟ انا الوقفة ديالي هيدا الوقفة كنقول لهم عندي جوج د الشخصيات، الوقفة الشخصية والوقفه هادشي اللي كاين. والله حتى انا ما كرهتش يا اختي، ولا كتعرف شي فخه شي حاجة دخل عندي الواتساب وقولها لي ونشوف. صافي البنات دابا ما ندوز نجمع هاد الكوزينة ونرد لهم الغدا، عاد نهبط مورا التحاليل وصافي. نتمنى الفيديو اليوم يعجبكم وينال الرضا ديالكم. بصح نقدر نكمل معكم هذا الفيديو، والله العظيم بصح نقدر نكملو، كنشوف راسي ماشي هي هذيك مرة. يلا الصلاة على النبي. نفتح البوطه. شاده غسلت القشع ونزلت تما. شوفوا الطبيصل عندي عزيز سبحان الله، كنقلب به الطورطيه، كنقلب به كلشي. هذايا كان جبت لي فيه يوميات فرح الكيكه. تحياتي للي من هنايا الا كتفرج الفيديو. صافي يا خوتي العزيز، خصهم يتمسحوا باقي مفاسدين. صافي يلا هانتوما معايا تنمسح اللونيه ومسح البوطه وندوز نعدل معكم الطويجن. صافي البنات يلا الله يكبر بكم يسهل امركم. صافي وهنا توكلنا على الله. حيد ديك القشيعه تاع البنات الصخيره اللي جبت في يدي، ما نعدل ديك الحوت هنايا، ما نعدلو شي حاجة د المعير طاب. صافي ديك الحوته هنا كنربط هاد الميكات مزيان، ما خصنيش يبات لي في الدار. صافي ها هي الحويته. مقطعه fileté، هيدا مقطعه مقطعه صافي، ما خص لا كنقطعها كل دويرات. هي زعما منين من الاحسن الحوت منين تجيبوه ما تكونوش ما تردوها في ديك الساعة، ما تغسلوهش، ولكن انا شللته الله العظيم صافي. مطيشه ها هي غزاله يا البنات، فنه فنه، ولكن 6 دراهم، جبت 2 كيلو 1200 صافي. غسلت هاد الطنجره حيدتها، باقي ما عطيت لها شي حكه بالحلفه. السلك عندي باقي، الخطر مهرس ياكل البنات. ايوا كل نهار ونهارو وكل نهار ورزقو، نطلبوا غير الصحة والعافيه، هي هذيك الكنز الدنيا هي الصحة والله. الحمد لله زعما هذه والتوبه. باقا نقطع الدواء راسي، باقا لي قال لي الدكتور، قال لي افاطمه، قال لي انا كنكره الانسان اللي كنعطي له الدواء بالاخص د السكر ويقطعو، قال لي اخر مرة من داخلك عندي. والله العظيم جبرت الحق ديالو يا البنات، جبرت الحق ديالو. ايوا الله يسمعنا خبر خير. والله هادشي ما معاش اللعب، انا كنبقى نستهون البنات صافي، كنشوف راسي مزيانه كنقول صافي، كنجريو، سمحوا لي، كنجريو على الملاهي الدنيا صافي. مشيت تشوف العائله، شتي العائلة تشوف شنو خصهم، تشوف كنديها في الدار اكثر من اللي كنديها في راسي. والله العظيم راسي الا كان مهلو بزاف بزاف. ايوا نطلبوا الخير دابا صافي. هنايا شبرت التويمه ماشي كامله، واحد 5 هيداك دار الصوص كبيبرين ولا 6. انا كيحمقني الهرزه اولا الطويجن بالثومه، ما كاينش بحال الثومه البنات صافي. ما نقطع القزبر، ما نحيدو على جنب ونعدل الطويجن. الطاجين خفان زربان، ولكن جا واحد الطاجين ها هو انا طفيت له طاب يا البنات، جا واقف في دامو الصراحة الله، كيجوني الطويجنات فنين. ايوا هادشي اللي كتب الله، الانسان يكون نهار ورزقه صافي. كنزود له شي حاجه، كنزود له الحسكه اللي ما نرد ما عمرتوش كامل، واخر شهيتو فوق بعطيتو بالهرزه مقلي صافي. خبعته غسلته عدلته في البواطه وحشيته في الفريغو، عاود حتى يجي وقته ان شاء الله. غدا لا بعدو نعدلو شي تشرميله، عاود كيجي تشرميله وبطيوطه مقلية العيال، واخا ما تقولوا لي ماشي صحية ليلك، الانسان عاود يخلط شليده. ايوا واخا حنايا ما نتحرموا بزاف د الحاجات، ولكن العيال لا. دابا تنشوف الخزان شنو ما يخرج لي فيه، ونشوف الطبيب شنو ما يقول لي، ومن تما من فوق ان شاء الله يا ربي الانسان يداوم. الخلفة ما كنقدرش يا البنات نخلف، استانست نهبط على رجلي وطلع ما نقدرش، والخلفه كنعيه باش نكون معكم صريحه. اللي انا قلت لكم سبحان الله مزوق من برا وش اخبارك من داخل، الجهد ما باقيش السفل. ايوا نطلبوا الله جهد الله سبحانه وتعالى. والله شوف مطيشه خضرا كناكلها صافي، واحدة بطيوطه ضروري خصني في الطاجين، اما هو كيجي عيب مطيشه مقلي في مطيشه كيجي غزال، وشاده ونادا كيعجبهم واحد البطيوطه هيدايا ضروري كتجي في الطويجن فن صافي. ستف ديك الحويتات وديك البطاطا مقطعه فحال شيبس رقيقه يا البنات، الغالية الاولى الثانية كيغلي الطاجين هيدايا كتدخل معاها الطياب صافي. عدت ديك الفلفله ما طرطقتش، ما نشبر ديك الثومه والقزبر، خليت عفتي وتا في الاخير كنردو كبيت له الزيت، ما نعدلو مليحة التحميره الكمون، ما نعمرش المعلقة، عي راس المعلقة كيمرر، وقزبر حبوب، قزبر حبوب البنات تبليت به بالطياب كيحمقني قزبر حبوب صافي. زيد واحد التعصيره، ما تصورتليش ديك اللقطة، واحد التعصيره د الليمون. شوفوا نادا يا البنات كتدخل مسائل النبيره وكتجي تما كتعدل لكم زعما like. ايوا صافي، ها انتم اختكم فاطمة عدلت معكم الطواجن، وسمحوا لي على هذا المونتاج، والله الا كنهضر معكم فحال خوتي، والله العظيم كنهضر معكم فحال يقول لكم معايا. تشوفوا واش هذا كتوريكم السنيسله ديال اليد زعما صافي. بقاو لي واحد جوج الثومات عدلتهم هيداك، وهذا الشيء اللي كاين. وشكرا شكرا على البنات كيقولوا لي عز عامة فاطمة، ان شاء الله البنات ان شاء الله. سبحان الله كتكون مخططه حاجة وكتبان لك حاجة اخرى. هنايا نسيت الليمونه عاد جبتها وقطعت واحد الطرين هيدا، واحد 3 شطيرات نزلتهم وصافي. قلت لكم كتكونوا مخططين واحد الحاجة ما تمشي في ما مشاك الله وما تاكل اللي كتب لك الله، كتكون مخططه ولكن كتخرج لك ها الطبيب ها هادي، ولكن الخير فيما اختاره الله، كلشي فيه الخير ان شاء الله. سيمانه اخرى نشوف نبداو باذن الرحمن، نبداو مع بعضيتنا، وكنقول لكم يد في يد ان شاء الله وحنايا ماشيين. ولا سهل عليا الله وجبت اللي كتب الله، ما تنساونيش partage ديالكم والدعم ديالكم، وشريو من اختكم فاطمة اللي كتب الله. انا منحاول نشوف لكم شي بياسات مزيونين و qualité والحاجة في متناول الجميع. نطلبوا من الله يا رب العالمين واللي حشمنا. انا كنسقسي هنا ونسقسي هنا ومتتبعين كيقولوا لي والخير فيما اختاره الله، وانتم قولوا لي البنات. واحد الاخت قالت لي جيب حتى ديك. الفراش ديال الكاما اللي كيكون جوج المخيدات. دابا ديك المسائل باقي ما كنعرفش منين كيتشراو يا البنات. كلشي باللي خيا على حسب نسمه الحوت، نتوما كتعرفوا. مطيشه باقا لي تما ما غسلتهاش. هنايا قطرت شي حاجة ديال الخاصة مقطعه، واحد المطيشه هي تما تحت منه طويجن هاو كيطيب. يا سلام، واحد النسيمه طالعه بحال يقول لك دقيت الهرزه، واخا عي حكيتها نتوما كتشوفوا. خفان زربان مسحت كلشي من نسمه الحوت. ندى مسكينه هي كتعدل واحد ليمبيسا على برا، وجبرتوني ان شاء الله ان شاء الله وكلشي ان شاء الله. صافي مسحت كلشي الحبايب ديالي، جبرتوني ما نقطع ديك الشليضه ونحيد الحبايب ونشد معكم الفيديو نهود من مورا تحالي. صافي والله ما بقى لي السفلى نزيد نكمل. اي والله قبلوا على اختكم وصافي، الله يسهل امركم. وهنايا صافي اخوتي طويجن محني مرة انا ما نقطع معكم هاد الشليضه، وكنتمنى ينال الرضا ديالكم. شاده دابا ساعة عمالي نشرب عمالي نشرب، عطيت لا تشرب. كنتمنى ينال الرضا ديالكم. هذا الاخر ديال الفيديو. هنايا ما زيدتش صورت معكم حتى حاجة، اللي كتب الله عدلته الغدا هو هذا الغديوي ديالنا. ما خبعت عليكم حتى شي حاجة، ما تقولوا لي ما شاركتيش معنا فاطمة الحريره، ما عدلتهاش حتى نغدا ان شاء الله. نصبح لاباس شي شوية ونعدل لكم. الله يسهل امركم ويعطيكم ما نويتو في الخاطر ديالكم يا اغلى متتبعين عندي في القناة. وصافي هادشي اللي كاين، واللي بغات تقولي شي حاجة مرحبا والف مرحبا. وبالنسبة للمتتبعين اللي طلبوا لي النمرة النوطه ديالي على حسب الطرطات، البنات قلت لكم دخلوا عندي الواتساب ونعطيكم النمرة ديالها. ما نقدرش ننزل النمرة ديالها، باقا ما عدلتش نمره الخدمة هدايا privé زعما اي واحد. مرحبا والف مرحبا. والحاجة ملي كنشكر لكم وكنقول لكم، واحد السيدة قالت لي فاطمة واش لا مذاق ولا اي حاجة، انتم كتعرفوني الحمد لله والشكر لله، عمري ما قلت شي حاجة ما كايناش في القناة ديالي او لا وريتكم شي حاجة وما صدقتش، فهمتوا؟ ما نقدرش شي حاجة هدايا معروفة عندي في القناة يا اغلى متتبعين عندي في القناة. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى نكون في حسن الظن ديالكم، والهلي حشمنا مع بعضيتنا. راه حنايا رجعنا هنايا فحال الخواتات، وكيتبعوني الوالدين كبارين، كيتبعوني الصغير، كيتبعني الكبير، والشكر ليهم قليل في الحق ديالهم. كتعيط لي واحد الاخت تقول لي اختي انا كنتفرج كنشعل بلازما ونتفرج في التليفون ديالي ودولادي. هذا هو واحد الحب كبير اللي ما كيتقدر بثمن. علاش بايش كتساعدوا فاطمة. وشكرا شكرا ل 39000 اللي وصلتوني ليلة، الشكر الكبير. اليوم صبحت لي 39 ما رديتلاش البال بصفة نهائية، حتى قالتها لي واحد الاخت قالت لي مبروك عليك فاطمة 39. كنقول لكم قدين وقدود ان شاء الله نوصلوها ل 40 ونوصلوها ل 50 بالدعم ديالكم والحب ديالكم اللي كيوصل من القلب. كنقول لكم والله العظيم راه الحب قليل في الحق ديالكم، خصكم شي تدريعه كبيرة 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 من داخل الوطن وخارج الوطن، واخوتنا الجزائر والحمد لله من اي دولة. كنقول لكم قبلوا على الفيديو ديال اليوم. الفيديو عدلت لكم واخا والله عيانه شي شوية، عدلت لكم بالحب ديالي باي حاجة كنهضر معكم من القلب ديالي. والله العظيم فرحتوني. يلا عاود يلا courage دغيا نوصلوها ل 40 يا البنات، تنوصلوها ل 50، علاش لا؟ نقدروا في شهر واحد نوصلوها ل 50 البنات، نعدلوا ديك النص دمية باش نقبطوا الدرع. نقول لي فينك وفين الدرع يا فاطمة، ولكن كلشي عند الله قريب. والله يا البنات املنا في الله كبير، نعيطوا على الله، نسجدوا لله، نبكيو على الله. هذاك هو الوحيد اللي كنلتجؤوا ليلو، نشكيو ليلو، نبكيو ليلو، وربي عمره ما يحشمنا. الامل ديالنا في الله عمره الحبيب العزيز ما يحشمنا. هادشي اللي كاين، وصلوها ل 100,000 ونقبطوا ديك الدرع والحب ديالكم، هذه هي كفاية لي بركة. والله يا البنات كنقول لكم partage، كنقول لكم اللايكات، كنقول لكم ما تنساوش الكومونتيرات، واللي بغاها الله ما تكون. انا كنقول اللي عليا وانتم كتقولوا لي فكرنا فاطمة في البصيمات. انا كنقول لكم هنايا عدلوا ديك البصيمات، الله يبصم حياتكم في الجنة ان شاء الله. وشكرا على المتتبعين ديالي، وشكرا على الحب ديالكم، وشكرا على كلشي ديالكم. انا معكم هنايا عادية، كنسى بان الكاميرا مشعوله يا البنات، والله لا كننسى. صافي مسحت كلشي بالليخيه، مسحت كلشي. نسمه الحوت كتبقى ضروري. الطويجن كيطيب محني مرة، كيجي جا واحد الطويجن فين مشاهدكم فيه، ما كرهتكمش كاملين قدامي. صافي هنايا الشليضه قطعتها عدلتها في النبيره، تنكونوا كنزلوها نعدلوا لها مليحة والخل باش ما كيدبرش الخل وصافي. وهنايا الطويجن صورته معكم كيبقبق، ها هو كيبقبق. خليته حتى زاد وقف في دامو وطفيت له يا البنات، خليت عندك مطيشه واكح. وكنقول لكم مع السلامة الى فيديو اخر يا اغلى متتبعين عندي في القناة. كنحمق عليكم، كنموت عليكم، والحب قليل في الحق ديالكم. وصافي هادشي اللي كاين يا الحبايب. كملوا نتوما الفيديو من عندكم. سمحوا لي الدعوات ديالكم معايا، ربي يعطيني القوة والعوين، يقدرني على وليداتي حتى نوصلوا بر الامان يا رب العالمين.